السلام عليكم المتتبعين المحترمين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. بزاف ديال المرات كيطرح لي واحد السؤال، قالوا لي علاش ما كتبتيش الميزان؟ كتبتي الاثمنه، خطوة مشكور عليها، ولكن علاش ما كتبتيش الميزان؟ قبل ما ندخل في هذا الموضوع هذا غنذكر بواحد التعريف ديال واحد المصطلح كنعرفوه كاملين سميتو الحكمة. كيقول لك التعريف ديال الحكمة هي قول او فعل ما يناسب في الوقت المناسب للشخص المناسب في المكان المناسب. انا ما عنديش مشكل نكتب لكم الميزان ديال كل حاجة، ولكن قبل ما ندير هذه الخطوة باغي ندير واحد ال petit sondage. غنطرح لكم واحد السؤال، الا كان le pourcentage ديال الاجوبة صحيح غنحط لكم الوزن ديال كل pièce. نتوما كتعرفوني انني عز عليا نيشان وعز عليا الشفافية والوضوح، وهذا هو الشعار ديالي ماشي غير في خدمتي، في حياتي. وحتى الناس والاشياء اللي ما فيهاش المعقول ما كتكونش دايرة في ال secteur ديالي. لا ازكي على الله نفسي، ولكن انا هكا داير حتى انا بالاخطاء ديالي، ولكن الطبع العام هو المعقول، 1 + 1 تساوي 2. السؤال شنو هو؟ بغيتكم تجاوبوني في ال commentaire ديال هذا الفيديو هذا، وماشي الهدف هو نطلع المشاهدات، الحمد لله ما محتاجش انا المشاهدات ولا محتاج شي plateforme تخلصني. انا راه كدير واحد القناة في اليوتيوب بداو كيخلصوني وانا نحبس الخلاص لعدة اسباب لا يتسع المجال لذكرها في هذا الفيديو هذا. نرجع للموضوع. السؤال: البلدي اللي هو السرتله والردك والدبليج شحال كيتقام من الغرام؟ ال gourmette مثلا، ماشي الرادكو، ماشي ال gourmette رادكو، ال gourmette بحال هادي، ال gourmette بحال هادي شحال كتقام من الغرام؟ الا شدينا الثمن وقسمناه على الوزن شحال كيخصو يخرج الثمن ديال الغرام؟ الخاتم ديال ال mariage حتى هو شحال تيتقام من الغرام؟ سلسلة خفيفة بالتعليقه ديالها بحال هاد الحالة هادي، بحال هاد le cas هذا، بحال هاد الحالة شحال كتقام من الغرام؟ خواتم عاديين، خواتم mariage، خواتم 3D، خواتم 3D شحال تيتقاموا للغرام؟ واخا كاين سؤال اخر. السلعة ديال l'importation بحال هادي شحال تتقام من الغرام؟ مكتوبة فيها 750، يعني الذهب ديالنا مشات تخدم برا ورجع، شحال كتقام من الغرام؟ خواتم بحال هكا ديال اسكا صوبين في شركة اسكا، طيبي راه كيعرفوا هاد الشركة هادي، والاغلبيه ديال ال clients تيعرفوا هاد الشركة هادي اسكا. كتجي ال qualité ديالها ما بين الذهب العادي وما بين الذهب ديال l'importation، شحال كتقام الغرام؟ سلعه بحال هادي، هذا خاتم ديال الكلاش، كلشي كيعرف الكلاش. هاد الخدمة فيها جوج ديال الانواع، كاينه الخدمة اللي هي من الداخل simple، وكاينه الخدمة اللي فيها هاد الشبكة، هاد الطرز من الداخل كتسمى ال résine. شحال كتقام من الغرام؟ نعاود نصيغ السؤال، شحال كيتقام الذهب ديال الغرام البلدي الغرام؟ شحال كيتقام الخواتم العاديين الغرام؟ شحال كيتقاموا الخواتم اللي مطروزين من الداخل كيتسموا ال résine الغرام؟ شحال كتقام السلعة ديال اسكا؟ الغرام، شحال كتقام السلعة ديال l'importation الغرام، شحال كتقام السلعة ديال raffinité الغرام. من خلال الاجوبة ديالكم، الا درت واحد le sondage ولقيت le client واصل لواحد الوعي وعارف كل حاجة شحال كتقام، غن afficher les prix. الا لقيت الناس ما عارفينش، ما غاديش ن afficher le prix، واللي بغى الوزن يهضر معايا في الخاص. ما عندناش الغرام ديال المشكل. donc انا ما عنديش المشكل نقدم لك المعلومه، ولكن نقدم لك المعلومة ملي تفهمها وتقبلها، يكون عندك الارضية فين تقبل المعلومه، نعطيك المعلومه. اما الا درت le sondage ولقيت باللي ما كايناش الارضية ونبدا نعطيك انا سلعه ديال la haute joaillerie و raffinité و l'importation وتقول لي علاش الذهب داير غير 800، غير 925 درهم، وانت حسبتي لهادي مثلا 1100 ولا 1050 درهم، هاد الاصطدام ما باغيش انا ندخل ليه. انا في غنى عليه والرزق بيد الله، حيت اللي كيجي كيكون باغي يشري كيكون جايب واحد الحماس وواحد الفرحه، و surtout الا لقى الثمن مكتوب للجميع، للي كيفرق ما بين الخدمة واللي ما كيفرقش ما بين الخدمه. راه الثمن مكتوب، وانا ما يمكنش نستغفل الجميع، ما يمكنش، حيت راه الزبون اللي كيوقف قدام فيترين راه ممكن يكون ذهيبي في مدينة اخرى. ماشي انا زعما غادي نبغي ندير فيها انا هو الذكي اللي غادي يدوز الدكاكه على كلشي. لا، حنا ما جايينش ندوزو الدكاكه، حنا جايين مطولين هنا، حنا محلاتنا شارينهم، حنا هنا اكثر من 15 عام وحنا هنا، وناويين نبقاو ان شاء الله هنا، وناويين نورثوا هذه الحرفة هذه لولادنا. ولادنا حنا مصيفطينهم كيقراو ومخططين لهم واحد المسار ديال تسيير المقاوله ودراسة السوق وال marketing وال communication مع le client و la psychologie مع les clients والسوسيولوجيا ديال المجتمع، باش يكون عندهم واحد ال concept général على le comportement ديال le client باش يقدروا يستمروا في هذه الحرفة هذه. donc هاد le sondage اللي غادي يكون هو اللي غادي يخليني نحط الميزان او ما نحطش الميزان. ولكن الا دخلتي عندي للخاص وسولتيني شحال فيها ديال الوزن، والله سيدي ما نحبس عليك المعلومه. ومرحبا والف مرحبا، كنتو مع مجوهرات سكاكينس، العتبة ديال الامان والضمان. حنا متخصصين في البيع ديال الذهب، شي حاجة top du top في المغرب، وان شاء الله اللي تخسر خاطرك ما غاديش تلقاها هنا. والسلعه اللي كتكون في المستوى راه هي اللي كتكون عندنا، والسلعه اللي كتكون petit pain au chocolat والثمن ديالها على قدها وتقدر تقطع راه كنقولوها لك. ارتاح مع راسك، جي عندنا وجربنا ولا سول علينا الناس اللي تعاملوا معنا، وما تنساوش تعطيوني les réponses ديالكم في ال commentaire باش نديروا هاد الاحصائيات هادي، باش نديروا هاد الاحصاء هذا ونعرفوا نسبه الوعي عند ال client بهذا المجال ديال la bijouterie. وتبارك الله عليكم، ونتمنى الاقتراح ديالي والكلام ديالي يكون بحال الندى وقطرات الندى على خواطركم الزوينة والصافيه، وتبارك الله عليكم.